Bonjour mes amis. C'est bon. اليوم غادي نديرو الدرس ديال الهندسة الفضائية. الهندسة الفضائية. alors عندنا عندنا الهندسة الفضائية ديما كتميز بالحروف والمتجهات. عندنا x y et z و v متجهة v فيها x prime y prime z prime. alors اول حاجه كنديروها هي حساب. اول حاجه كنحسبوها هي u فوا v. alors u فوا v كتساوي x فوا x prime زائد y فوا y prime زائد z فوا z prime. هذه اول حاجه كنحسبوها. ابري كندوزو للمنظم. المنظم اللي هو القياس. على قياس المتجهة. قياس المتجهة كيفاش كتحسب؟ هي كنديرو دو بار او دو بار. alors هي راسين x كاري زائد y كاري زائد z كاري. alors هنا غادي نديرو واحد المثال اللي غيكون ساهل. alors المثال عندنا نورمال عندنا او فيها جوج صفر واحد و في فيها ناقص واحد ثلاثة. alors قالك احسب u v. alors لحساب جداء السلامي اشنو خاصنا؟ عندنا قاعدة فيها في u v هي اللي درناها هنا. جداء السلامي ديال هذه هي جوج فوا ناقص واحد زائد زيرو فوا ناقص واحد زائد واحد فوا تخوا. alors عندنا موان دو وهنا عندنا موان زان لا زيرو باردون وعندنا بلوس تخوا اللي هي غتخرج لينا واحد. دي اول حاجه. هذا اول مثال. المثال الثاني نديرو مثال اخر ديالاش ديال جداء السلامي. المثال الثاني اللي هو عندنا او شحال فيها نديرو فيها جوج والمنظم ديال في نديرو فيها واحد والكوسينوس كيساوي كوسينوس ديال الزاويه كتساوي. alors عندنا كوسينوس ديال او في كتساوي راسين دو سور دو. alors عندنا الكوسينوس الزاويه شحال كتساوي وعندنا المنظم ديال او وعندنا المنظم ديال في. alors باش نحسبوهم غنديرو جوج فوا واحد فوا راسين دو سور دو. غتمشي لنا راسين جوج مع جوج وغتبقى لينا راسين دو. وهذا هو جداء السلامي فاش كتكون عندنا الكوسينوس. هذه هي القاعده ديالو. ندوزو البارتي الا كان عندنا التعامد متجهتين. alors باش نعرفوا التعامد متجهتين alors تعامد متجهتين خاصها تكون عندنا او متعامده على في خاصها تساوي لينا جداء السلامي ديالها هذه في وهذه او. الجداء السلامي ديالها خاصو يساوي لنا صفر. الا جا ساوى لينا الجداء السلامي ديالها صفر اذا او متعامده مع في. alors نديرو مثال عندنا ا بي فيها جوج ناقص واحد زيرو وعندنا بي سي سي باردون فيها 1 2 et 0. نحسبو خاصنا نبينو بلي بين ان ا بي
متعامدة مع AC. ملي تيقول لك بينها على خاصنا نخرجوا جوج السلامي ديالها تخرج لنا 0. alors AB AC كيساوي 2 fois 1 plus moins 1 fois 2 plus 0 fois 0. alors 2 moins 2 c'est 0. alors جوج السلامي خرج لنا 0. اذا AB متعامدة مع AC. هذا أول مثال. المثال الثاني اللي هو B عندنا فيها 0 moins 1 et 1 et A فيها 1 1 et 0. c'est bon. alors au C فيها 2 moins 1 et 1. alors هنا قال لك بين أن AB متعامدة مع AC. هنا في الاول كانوا عاطينا AB شحال كتساوي و AC شحال كتساوي. هنا عطانا A و B و C سيباري. خاصنا حنا نحسبوا الاحداثيه AB وحنا نحسبوا الاحداثيه AC وحنا نبينوا باللي واش بينهم واش متعامدين ولا لا. الوغ عندنا AB بين ان AB متعامده مع AC. الوغ AB باش نبينو AB كنديرو XB ناقص XA YB ناقص YA ZB ناقص ZA. الوغ 0 باردون ما كنديروش تساوي، كنديرو غير AB متجهة حتى كتكون عندنا المسافة عاد كنديرو تساوي. هنا عندنا غير المتجهة كنخليو المتجهة وكنديرو الأقواس بلا إيكال. الوغ 0 ناقص 1 moins 1 moins 1 et 1 moins 0. alors AB كتساوي moins 1 moins 2 et 1. هادي AB. alors نشوفو AC. alors عندنا A. alors AC هي XC ناقص XA YC ناقص YA ZC ناقص ZA. alors هاتي القاعدة ونعوضو ونديرو التعويض. alors عندنا XC شحال فيها جوج ناقص 1 moins 1 moins 1 et 1 moins 0. AC pardon et AC il y a 1 moins 2 et 1. alors غادي نديرو جوج السلمي ديال AB AC كيساوي XB XAB اللي هي ناقص 1 فوا 1 زائد ناقص جوج فوا ناقص جوج زائد 1 فوا 1. كنحسبوها تلقى لنا ناقص 1 ناقص 4 اي 1 ناقص 1 ناقص 1. الوغ ناقص 1 ناقص 4 بلس 1 هادي تمشي مع هادي وتلقى لنا ناقص 4. قلنا جوج السلامين خرج لنا 0 راه متعامدين. الا خرج لينا ديفيرون 0 الوغ غير متعامدين. الوغ اذا AB و AC غير متعامدان. فوالا. الوغ دابا غادي ندوزو للفقرة ديال الاستقامية، استقامية المتجهتين. الوغ استقامية المتجهتين اش كتقول الخاصية فيها U و V مستقيمية يعني أن U كتساوي ك V ولا V كتساوي ك U، وحدة فيهم، هادي أو هادي، وحدة فيهم.
الوغ نديرو مثال باش نفهمو على هادشي. مثال اشنو عندنا او فيها جوج ثلاثة يناقص واحد، و في عندنا فيها ربعة ستة ناقص جوج. سي بون. الوغ باش نبينو بلي هل او و في مستقيمية، اش غادي نديرو؟ نحطو في ربعة ستة ناقص جوج، و او نديرو فيها جوج ثلاثة ناقص واحد. كتشد هادي تتقسمها على جوج، تتقسمها على هاد العدد، كنشوفو شحال تعطينا جوج. ستة ناقص قسمة على ربعة قسموها على جوج كتعطينا جوج، ستة نقسموها على ثلاثة تعطينا جوج، وناقص جوج نقسموها على ناقص جوج كتعطينا جوج. الا خرج لنا نفس العدد اذا في كتساوي جوج او مستقيمية. اذا او و في متجهتين مستقيميتين. سي بون. وإلا كان واحد منهم ديفيرون غتكون غير مستقيمية. سي بون. الوغ فوالا هو ليكزارسيس عندكم، هو لو كور عندكم. البارتي الاولى هي هذه، وانا غادي نحاول نقاد لكم البارتي الثانيه في اقرب وقت. مرحبا.